السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حيدر، مقطع جديد. المهم شباب، فكرة اليوم أفضل خمس مودات. أول mod، mod أداة البيها أي شي، ال pickaxe صير pickaxe، shovel و hoe، غير shovel و hoe، يعني كل شي، وسيف و axe. هذا ال mod هذا اسمه. خلونا ادخله بماينكرافت. شباب، ملاحظة سريعة، لازم اذا تريد تستخدم المودات تجي هنا تفعل كل ذني الاعدادات. اولا يضيف لك شغلات، ذني الاعدادات يضيف لك شغلات، ثانيا ال mod على المود ينجح. ويلا، وهسه لا تلقوني بال mod. يا شباب، دخلت ماينكرافت، على ما يشتغل اجيكم وارتب ارتب. شوفوا، عندنا الخشب وال stone. وال iron وال diamond وال gold وال netherite وال obsidian. obsidian، استنى كل وحدة سوا. طبعا الأول shift. shovel. بعد وين حيوانات؟ دجاج، اوف، دجاج، دجاج يموت بسرعة. طينا حيوان. هذا، شوفوا، ضربتين بس. شوفوا كم ضربة بدون damage، واحد، ضربتين. هسه نجرب ال stone، نفس الشي، هاي اسرع، تصير اسرع، اكيد ال damage اكثر بعد. المهم شباب، اريدكم شوف، هاي 6 ال stone، والخشب 5، وهذا ال diamond 8، وال gold 5، وال netherite. وال netherite 9، وال obsidian 7. ويلا شباب، على ال mod الجاي. وشباب، اجينا لل mod الثاني. ال mod الثاني بهاي الشوكات ذني، النفس مصطفى Game Over الموجودات عنده. خلونا نشوف ال mod. شي شباب، تفعيل الدقم لحد ينساهن، server ما يشتغل اذا ما تعرف ذني تفعلين. خلونا نبدأ. الخشب وال stone، يعني ال iron، ال gold، يعني ال diamond، وبعدين ال netherite. شباب، سوي survival، survival واجيكم. اجينا شباب، نجرب الخشب ايش قدم. شباب، اسوي خشب ايش قد ال damage. يلا، هين هين هين، خشب، قلب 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 قلب. خلينا نشوف ال stone. ال stone قلبوني. قلب ونص هذيك أظن، ما أدري. المهم شباب، انتم بعد شوفوا. استغفر الله، شنو هذا بن يمه؟ هاي الناس. شو نسوي؟ Minecraft. يلا عمي، والله ما ماكلين، والله صدق ما ماكلين. شنو هاي الجوع؟ لا، اظن 3 قلوب، قلبين ونص. 3، 4 قلوب. خلينا نجرب وننتظر ال netherite. 5. يا أظن 5 صح. يلا شباب، على ال mode الثالث. ال mode الثالث هذا اسمه شباب، هذا اسمه mode أسلحة، وخلونا نبدأ ونستكشف ال mode يا شباب. شوف mode الأسلحة، شوف الأسلحة، هو اكو هواية هواية، بس ما أقدر أحط كلهم، هواية طاولة. خلونا أولا ذني تقدر تشلك فيهم. المهم خلينا نستعمل أول شي القنابل. جيب القنابل، جيب هاي، بعد هاي، جيب بعدك هناك وحدة، هذا، جيب هذا، جيب هذا. خلينا نجرب هذا. هذا وين؟ إذا جبنا هاي bandage، يعني مو بالنار وتشعله. خلينا نجيب، نشوف هاي. اجيب وحدة واجي وجيتكم شباب. خلينا نشوف هاي. بس يمشي عليها واحد تتفجر. هاي شنو والله؟ والله ما أعرف. قنبلة لاصقة أظن. خلينا نجيبها والله، مدى تأثير يعني. نرجعها survival، نرجع survival، survival، نكمل survival، ما علينا. المهم شباب، إذا تريدون من تسوي تسوي survival، تجي هنا تضغط على، بعدين تجي على ال time، تقدر تسويها صح. جيبها. بيكنت، والله ما ادري شنو هذا. خلينا نجيب والله هذا، جيبن، خلينا نجيب. لا. You're just a pretender. ان شاء الله يحجون. وينها؟ المهم هسه يلا. Didn't see me coming. You're just a pretender. خلينا نشوف. شوف، يعطيك سلاح. انا حبل، انا حبل، يلا هاك. رجع باع باع، خلاص طلع قبل يختفي منك. بس ايش نسوي؟ ندمج نفسنا. خليها easy شباب، ما يهجمون الا تضربه. نسوي spawn هنا. اعطيني الامر. Let's have some fun. يلا aim مسطرة، مسطرة خفيفة. تعاركوا، جرب هذا. Let's have some fun. هذا بدي damage. Who's up for another? انا اعلمكم، انا اعلمكم. Who's up for another? ابلع ابلع ابلع. Who's up for another? Hell yeah! يا Let's have some fun. خرب. Hell yeah! Who's up for another? سويها peaceful. رجع شباب، الدبومة ما يفيد انك، ما يفيد انك، صدقني. Hell yeah! Who's up for another? Let's have some fun. Who's up for انا another? اعلمك وجو بوبو، بروح اغسل براس. انا هسه اجيك براس، هسه اجيك براس. خاف اسبالك، قلت لك بسلاحك. Who's up for another? جيب، خلنا نخرب. عادي بابا، طاوة، جيب الطاوة، جيب sniper. جربنا هذا، جيب هذا، جيب هذا. جيب SCAR، SCAR، جيب هذا. وين يروح هذا؟ وين يروح؟ يصعد لي فوق؟ الا يعني الا فوق، اصعد فوق. وين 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 يروح؟ فوق، فوق ماكو. هذا وين يروح؟ والله ما ادري وين يروح. بس لو تضحك علي انت. جربناك. جربناه شباب. يلا على ال mode الجاي. وشباب، هذا هو ال mode الرابع. شنو هو؟ انتم لح عوفوا ذني، ما عليكم به، نزلوا بس هذا، بس هذا نزلوه، ينزل لكم كل ذني. شباب، هذا ما ادري اشرحه. المهم اللي شباب بحثوا عنه وتعالوا هنا وشوفوا هذا الفيديو يشرح لكم عنه، لان اني شوي عطلان عند ال mode، ما اعرف شغله. شوفوا الفيديو انتم وتعالوا. خلونا نروح على ال mode الخامس، وال mode الخامس هو تقطيع الشجر. خلونا نشوفه ونجي. المهم شباب، ما بيه حلو. المهم شباب، هو يتفعلون الدقام، ما عليكم بهذا، هاي ما عليكم بيه. فعل الدقام باع. انت مو عندك axe؟ او جرب انك تشفت وتكسرها من جوا. اذا ما ضب هو دايم باع. اول شي اكسرها بدون تشفيت، كسرها من اول وحدة، اخر شباي كسرها من دون ما تشفت. ما انكسرت كلها، اكسرها اول هنا، روح على شجرة ثانية، شفت واكسرها، وبعد اذا وتضبط، وبعد اذا ما ضبطت. هاك هذا اسم ال mod. المهم شباب، شكرا على هاي المشاهدات، شكرا على ال34. وصلونا الى ال50 مشترك، وصلونا الى ال50 مشترك وسوي face cam، ايه، واسوي كيكة، يمكن اجيب كيكة واظل احتفل، اسوي احتفاليات. ترى يمكن اذا اعطيكم امتحانات نص السنة. نص السنة هي مدة تصير بعد شهر. اني دا اسحب، اذا وصلت 50 مشترك بعطلة نص السنة اسوي لكم احتفال، بس اذا ما وصلت 50 مشترك وصارت عطلة نص السنة وما وصل 50 مشترك، هاي غير حكي. هم اسوي احتفال، بس شنو؟ ما طلع وجهي، البس قناع. يلا بعد انتم اختاروا. المهم شباب، bye.